ممكن اتكلم على رد الفعل على باب البحر. احنا بدأنا نرصد آه، الهجمة الأمنية على المصريين من أواخر 2013، واحنا كنا يعني متوقعين بسبب الإعلام. يعني حاجة شبه اللي كان جاسر بيتكلم عنها دي، فكرة بيبان قوي في الإعلام قد إيه في محاولة لخلق الحاجة اللي بيسموها فزع أخلاقي، اللي هو أنا همسك مجموعة من الناس وهشيطنهم تماما وحسس المجتمع بشكل عام إنه هو ده أكتر خطر بيهدد قناعاتك، وأكتر خطر بيهدد قيمك المجتمعية والدينية. ففي طبعا النكتة يعني اللي عندنا في المكتب اسمها القبض على أكبر شبكة. ف كل يوم تصحي الصبح تلاقي القبض على أكبر شبكة للدعارة والفجور وشواذ وجنس تالت ومش عارف ايه وحاجات كده. فبدأنا نرصد الموضوع ده، وبعدين كان عندنا كانت المبادرة في الوقت ده بتتوسع بعد الثورة علشان نشتغل أكتر على حاجات كتيرة تخص حقوق الإنسان وكده. وكان عندنا شوية مشاكل برضو إن احنا نقنع المحامين بالشغل على القضايا دي. ما كانتش أسهل حاجة يعني، وخصوصا وقت الثورة في قضايا كتير جدا جدا مطروحة، وفي معتقلين كل يوم موجودين، والمحامين بيبقوا شبه عربيات الإسعاف وعمالين يتنقلوا من اسم لاسم. وبعدين احنا بقى بنحاول نروح برضو نقول لهم يلا نروح على قضايا مصريين وكده، فما كانش برضو يعني قبول الموضوع سهل. بس الفكرة طبعا انه كانت المبادرة ركمت خبرة في قضايا شبه دي، وخبرة قانونية مثلا مع محامين شبه عادل رمضان. عندهم تراكم يعني في الخبرة مهم ان هو يبقى فاهم ايه المشكلة وعارف الموضوع ممكن نشتغل عليه ازاي وكده. بس المحامين الأصغر كانوا في الأول متحسسين شوية، وكان في تغيير بيتهيألي بيحصل بالاحتكاك. يعني انه نروح الاسم مثلا اسم النزهة او اسم مدينة نصر، فهم يشوفوا بعينيهم ازاي الناس دي بتتعامل جوه الاقسام، ازاي بيتضربوا بيتزقوا بيتشتموا. بيبداوا يخوفوهم انه ريهام سعيد جايه تصوركوا وهتنشر صوركوا، ودي حوادث يعني من اللي بتحصل من اخر 2013. فكان في التغيير بالاحتكاك ده مع المحامين، والواحد فعلا ما بيحسش بالتغيير ده هو بيحصل. يمكن اول حاجة وقفنا قدامها انه في تغيير بقى رد الفعل فعلا على باب البحر لما حصلت. لانه انا فاكرة ان احنا يعني في مناقشاتنا على باب البحر اول حاجة انا فاكرة كلام بتاع انه يعني المبادرة اشتغلت كتير قوي على القضايا دي عشان المنظر بتاع الناس اللي مخبية وشوشها وحاطة حاجات فيها فتحتين العين ده ما يتكررش تاني، وان هي حاجة مؤلمة قوي علينا ان احنا بعد السنين دي كلها نشوف الموقف ده بيتكرر تاني. وفاكرة بعدين مناقشة تالتة مع جاسر وحسام وخالد حوالين انه لا المبادرة هتطلع حاجة تقول انه ده مش مقبول، وانه ده تدخل من الدولة في حياة ناس الشخصية وتعقب وكذا وكذا وكذا. وبعدين مع ناشطين من الكوميونتي يعني بدأنا نعمل حاجات من بره كده اللي هي شبه الهاشتاج بتاع مخبر إعلامي، ونطلع نشوف احنا عايزين نزق الرسالة في أنهي شكل. و مع ناس شبه رامي يوسف أو سكوت لونج أو غيرهم يعني. وبعدين فاكرة بقى أول مرة كده بدأنا نقول إنه طب بس ثانية واحدة، في حاجة مختلفة المرة دي. احنا مش في 2001 anymore، وانه الناس ما بتشتمهمش، الناس ما بيقولوش عليهم عبدة شيطان، بالذات جمهور تويتر وفيسبوك. وانه حتى في ناس كتيرة قوي كانوا من اللي بيتوتوا على الموضوع يقولوا
احنا مش بنشجع المثلية الجنسية، بس احنا شايفين ان الدولة مالها ومال الموضوع ده. بقى في كده آم، نغمة قوية قوي كده للحق في الخصوصية، بتقول انه الشغل بتاع السنين اللي فاتت دي كلها ما ترميش في الزبالة. بقى في مثلا مقالات في الشروق، في مصر اليوم، وفي حتت يعني اعلامية مين ستريم قوي حوالين انه اللي عملته منى عراقي ده مش مقبول ابدا. بقى في ناس اعلاميين بيحاولوا يقولوا طب احنا ايه الموقف اللي ممكن ناخده ضدها في النقابة. آم، بقى في مثلا الناس اللي طلعوا معاها في البرنامج في الاعلان وكده، بتوع اللي من الجمعيات اللي بتشتغل على HIV، طلعوا قالوا احنا ده كان فخ واتنصب لنا، وطلعوا بيانات يقولوا انه احنا ضد استخدام فزاعة ال HIV علشان شيطن المجموعات دي وحاجات كده. و اتكتبت مقالات كتير، وبعدين في محامين كتير بقى. احنا فجأة كده لقينا مجموعة كبيرة من المحامين بيشتغلوا مع ال 26 بني آدم اللي مقبوض عليهم دول. و حسينا ان هو لا، ده مش نفس رد الفعل ابدا. يعني انه يعني القضايا دي في العاده يعني زي ما جاسر كان بيقول، حتى جوه الدوائر الحقوقيه ما كانش اسهل حاجه ان المحامين تروح على طول او تعتبرها على اجندتها حتى. ف... ففجاه بقى في محامين كتير. كنا بنروح المحكمه في الجلسات، آه بنلاقي ناس كتير، صحفيين كتير، نشطاء، محامين كتير قوي، وكلهم عندهم مداخل مختلفة للموضوع يعني. وانا فاكرة حتى القاضي كان نده سارة السرجاني قبل الجلسة الأخيرة أو حاجة كده، وقال لها انتوا ليه اشمعنى يعني ليه كل الناس مهتمة بالقضية دي؟ فقالت له يعني هي قضية مهمة بقى. يعني هي حتى كتبت على ده يمكن في أوب إد من بتوعها يعني. بس وبعدين لما طلع حكم البراءة، الناس يعني استقبالها للحكم ومساندتها للقضية عامة وللناس اللي فيها كان مذهل بالنسبة لنا. وبعد كده لما الناس خرجوا، يعني في واحد من اتبرأوا، يعني واحد من ال26 حاول ينتحر وحرق نفسه. وهما مش أغنياء بقى، يعني قصدي السوشيال بروفايلنج بالذات في باب البحر مختلف شوية، لأنه طبعا حمام بلدي وحاجات كده. فحاول ينتحر وما كانش فيه فلوس تكفي العلاج، حروق درجة ثالثة وحاجات بالشكل ده. وعملنا وقتها كراود فاندنج كامبين، جالنا كل المبلغ اللي طلبناه علشان يتعالج. فبرضو ده حسسنا ان هو احنا حقيقي في لحظة مختلفة. ومن ساعتها الخطاب بتاعنا اتطور كتير قوي من بره الحق في الخصوصية، وبنتكلم في حاجات تانية دلوقتي خالص يعني. واللي قالته داليا بشكل سريع، وانا رأيي ان هو ده اهم حاجة حصلت، انه الناس على صفحة فيسبوك مثلا بتاعة المبادرة، اما بيعلقوا على بيان بتاع باب البحر، او لما بيعلقوا على لما طلعنا حاجة على الإجهاض الآمن، بيقولوا احنا مش مع الإجهاض، والإجهاض حرام، لكن لازم طبعا الست اللي عايز تعمل إجهاض يبقى عندها فرصة انه يبقى إجهاض آمن، او انه احنا ديننا ضد المثلية، والمثليين دول مش عارف ايه وايه وايه، بس ده ما يخصش الدولة في اي حاجة. وانا رأيي ان هو ده الانتصار الحقيقة. يعني بالظبط زي ما زمايلنا في ايرلندا حققوا انتصار رهيب بانه الزواج المثليين يتوافق عليه لأول مرة في تاريخ الدنيا في استفتاء شعبي
في بلد سبب وجودها الوحيد تقريبا انها، يعني قصدي انها الحته دي يعني انها تفضل كاثوليكيه، والكنيسه بتلعب دور رهيب في حياه الناس. انه زمايلنا قدروا يكسبوا المحافظين العواجيز الكاثوليكيين جدا، انه اكشلي ده بيحمي العلاقات، بيحمي المؤسسات التقليديه زي الجواز التقليدي. بانه فاحنا بدرجه ما على مدى سنوات من الشغل قادرين كمان نوصل لده مع جزء من جمهورنا يعني. وده انتصار ضخم جدا جدا جدا. وعكسه يعني قصدي انه يتم تغييره في رأيي صعب، وصعب جدا، برغم ان الدولة بتشتغل عليه بشكل منتظم وقوي جدا جدا جدا، يعني مسخره له كل امكانياتها، الا انه عشان نرجع لورا كتير حاجة صعبة. حتى وإن بدا في قضايا كتير جدا انه المجتمع بيتجه في ناحية محافظة، انا رأيي انه ده على الوش، بس ده على السطح